والعافية، شلونكم؟ شخباركم؟ اصحاب الفخامة الرئاسية، موديل فيان هو يلبي احتياجاتك. القي لي نظرة على هذا الموديل. يا اهلا وسهلا اصدقاء متابعين معرض ومعمل خزرج الاثاث من داخل صالة العرض الخزرجي للاثاث. هالغرفة موديل فيان الفخامة الرئاسية تكون نجارة عراقية على التصميم التركي، ولا نتعامل بالمستورد. قبل ما ابدي بالشرح وادخل بتفاصيل هالغرفة، سعرها 3 ملايين فقط مع الشد والتوصيل مجاني. اكد انه خدمة توصيل الشد مجاني لكافة محافظات العراق. طبعا الوجه مالتها يكون 12 ملم MDF، اما الداخلي يكون صاج، الارضية تكون بلوك بوت صاج، الظهر چرچوبه اطارات فلي وشد لسهوله التنقل. جميع ملحقات الغرفة او جميع الغرفة تكون فلي وشد لسهوله التنقل. طبعا نحكي على التقاطيع، طول الكنتور، نحكي على القياسات، طول الكنتور يكون 3 امتار و40 سنتيم، ارتفاعها مترتين و75، نزال مالتها يكون 60 سنتيم. نحكي على التقاطيع الداخلية، طبعا الباب اللي تكون باليمين او باليسار تكون باب عدد واحد، التقاطيع الداخلية تكون رفوف عدد ثلاثة هالشكل هذا. طبعا الارضية تكون بلوك بورد صاج هالشكل هذا، الظهر يكون چرچوبه اطارات تلبيس بهالجماليه وبهالقوه. هاي الباب اللي تكون على اليسار، الابواب اللي تكون بالوسط تكون ابواب عدد اثنين، رف عدد واحد مع بوري، بيبان اثنين كذلك تكون بالوسط تكون رفوف عدد ثلاثة. الباب اللي تكون على اليمين تكون رف عدد واحد مع بوري. طبعا التقاطيع الداخلية قابلة للتغيير، نقدر نتحكم بالتقاطيع الداخلية حسب رغبتك. هاي بالنسبة للكنتور. اما بالنسبة للزاوية، طول مالتها يكون متر و20، نزل مالتك 60 سنتيم، ارتفاعها مترتين و75، فل وشد كذلك لسهولة التنقل، نزال مالتها يكون 60 سنتيم، تقاطيع الداخلية رف عدد واحد مع بوري. هذا بالنسبة للكنتور والزاوية. يعني الكنتور والزاوية يكون في خانة وضلع 4 امتار و60 سنتيم. هذا بالنسبة للكنتور وبالنسبة للزاوية. اما بالشرباية تكون بهالجمالية وبهالشكل هذا، اللون الاساسي يكون اللون ال off white، الدوشمة كذلك قابلة للتغيير، نقدر نتحكم بلون الدوشمة. المجر الكومدي يكون باليمين، يكون مجر عدد واحد مع باب، تكون الرجل مرتفعة عن الارض، لوكنز طبعا الاناره لزيادة جمالية الغرفة. طول الشربايه تكون 3 امتار، المنام يكون 170 في مترتين. كومدي يكون على اليسار، تكون مجر عدد واحد مع باب. هاي بالنسبة للشربايه. اما بالنسبة لميز المراية بهالجماليه تكون مجر تعليق مع مجر تعليق مع باب اليمين مع باب اليسار مع مجر بالوسط، طول مالتها يكون متر و60، مع قيافة تبديل ملابس تكون بهالجمالية، كذلك إنارة بالأسفل مع الجزامة، تكون مجرات عدد اثنين هالشكل هذا، كذلك إنارة في الأسفل. سعر هذا الموديل 3 ملايين فقط مع الشد والتوصيل مجاني. موديل فيان متوفر حاليا داخل صالة العرض الخزرجي للأثاث. عنواننا حلة شارع أبو القاسم مجاور مكة الإبراهيمي طبيب الأسنان. أرقامنا 0772 468 9805 0781 845 40. نأكد أن خدمة التوصيل والشد مجاني لكافة محافظات العراق. تحياتي لكم.